Hello everybody, I hope you're good and happy. Hello everyone, I hope you're glad and fine. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام في سلسلة دروس الثانية بكالوريا بمنهجية الامتحانات الوطنية. واليوم مع درس جديد وهو past perfect أو ما يسمى الماضي التام past perfect. وهنا في هذا الشريط او في هذا الفيديو سنتعرف على الفورم ديال هاد الباست بيرفكت، وغادي نتعرفوا حتى على الفانكشن ديالو، وكنتعرفوا حتى اشنا هما يعني الكلمات المفاتيح اللي غتخليني نهار الامتحان الوطني ولو ما نفهمش الجمله انني نخدم لي فيرب. بطبيعه الحال غادي يخصني هنايا الا نعرف الفورم ديال لي فيرب في الباست بيرفكت وفي الباست سيمبل اور سيمبل باست. اوكي let's get started now. نبداو بالتعريف ديال past perfect. The past perfect is an action that happened and finished before another action in the past, or we can say the past perfect is an action that happened and finished before another one in the past. الباست بيرفكت هي واحد الاكشن في الباست اللي كتجرى قبل من وحده اخرى. يعني هذا هو التعريف العام ديال الباست بيرفكت. يعني غيكونوا عندنا تو اكشنز في الباست باش نصرف وحده في الباست بيرفكت وحده في الباست. كيبقى السؤال المطروح شكون اللي غادي نصرفوا في الباست وشكون اللي غنصرفوا في الباست بيرفكت من بعد ما نتعرفوا على الفورم ديال كل وحده فيهم. So both of these activities happened in the past, however one happened before the other. يعني بالرغم من ان هاد جوج اكتيفيتيز وقعوا في الماضي الا انه وحده وقعت قبل من الاخرى. ندوزو الان للفورم ديال past perfect. الباست بيرفكت فورم is had plus verb in past participle. كاين قلنا had plus verb in past participle. اش كنعنيو بالباست participle؟ يعني الا كان regular verb يعني فعل عادي، يعني هنا كنزيدوه ايدي، يعني كنزيدوه دي. الا كانت عنده في الاخر كنزيدوه غير دي، بحال فيزيت مثلا كتولي فيزيتد، بحال وورك تولي ووركت. يعني هادو كاملين كنزيدوهم دي لحقاش كيتسموا ريجولار افعال عاديه. اما الirregular verbs راني عطيت فيديو خاص بالirregular verbs الافعال الشاذه اللي ما كتحترمش هذه القاعده، كتقول لك في الباس والباس سيمبل ما تزيدنيش دي، يعني تحفظني كيف ما انا. وعطينا امثله كثيره بحال جاو كتولي went gone، بحال speak تولي speak spoke spoken، write wrote written، take took taken، shake shook shaken. هادو خاصهم يتحفظوا عن ظهر قلب، يعني بكثره التمارين اللي غنخدموا اعتبروا راسكم انكم وليتوا ضابطينهم. الان اللي خصنا نركزوا عليه اليوم هو الفورم ديال باست بيرفكت. الباست بيرفكت بمجرد ما كيكون عندي تو اكشنز نهار الامتحان الوطني خاصني وحده نصرفها في الباست بيرفكت ووحده في الباست سيمبل. ولكن شكون هي اللي غنصرف في الباست سيمبل وشكون هي اللي غنصرف في الباست بيرفكت؟ هذا هو ما سنعرفه في هذا الفيديو ان شاء الله. اولا الفورم ديال الباست بيرفكت ديالنا هي شنو؟ هي هاد. اول حاجه تحطها هي هاد. او الفيرب يكون في الباست بارتيسيبل. الا كان ريجولار فيرب راه كتزيد غير دي، سواء الا كانت عنده ايكغيك وقبلها كونسونانت راه كدير اي دي بحال ستادي ستادد. اما الا كان فاول كتزيد غير دي بحال بلاي بلايد. اما ما تبقى راه كتزيد دي ولا غير دي الا كانت عنده في الاخر. دابا باش نسهل المأموريه عليكم نهار الامتحان الوطني، انا لنفرض انني درت مجهود هاد السنه هادي ومشيت عرفت الفورم ديال باست بيرفكت وعرفت الفيرب في الباست اند سون وعرفت الirregular verbs، ولكن نهار الامتحان ممكن ما نفهمش الجمله، ممكن نهار الامتحان ما نفهمش الجمله نهائيا، ولكن انا عارف كيفاش نصرف لي فيرب. هنا غادي نعطيكم مثال ونعطيكم مفاتيح كلمات اللي غادي تسهل عليكم نهار الامتحان انك ولو ما تفهمش الجمله غادي تخدم الفيرب في الباست وتعرف شكون اللي غتصرف في الباست وغتعرف شكون اللي غتصرف في الباست بيرفكت، ولكن خاصك تكون عارف الفورم ديال لي فيرب. تكون حافظ الirregular verbs مثلا speak spoke spoken، write wrote written، take took shaken، put cut cut fit hit لانه الirregular verbs كاين اللي ما كيتبدلش بمره كاع كيبقى هو وكاين اللي كيتبدل اند سون. اذا نعطيكم اكزامبلز بالكلمات المفاتيح وغنبقاو في نفس الاكزامبل باش كاع التلاميذ ديالنا يفهموا هذا المغزى، ولو ما يفهموش نهار الامتحان الوطني الجمله غادي يقدروا يخدموا بكل سهوله. نعطيكم جمله. مثلا نهار الامتحان عطاونا هنا هذه الجمله هذه اللي كتشوفوا على الشاشه. مثلا عطاوك افتر. هذه افتر اول كلمه المفتاح، وعطاوك اي، وعطاوك بين قوسين هاف الفيرب هاف، وخليوا الفراغ باش تخدم انت. دينر. يعني بعد ما تعشيت، كما
اي وعطاك بين قوسين go to sleep. اوكي بعد باش تقول انت بعد ما تعشيت يعني مشيت نعست. اوكي بعد ما تعشيت مشيت نعست. هنا عندي تو اكشنز. اول حاجه كنلاحظ انه عندي تو اكشنز، اذا هنا الباست بيرفكت اصبح واجب انني نخدمه، ماشي بحال التنسيس الاخرين خاص تكون غير وان اكشن، خاص الجمله كامله يكون فيها غير فيرب واحد. هنا عندنا جوج ديال الجمل، وكنقول جوج ديال الجمل يعني السابجكت والفيرب. اوكي السابجكت هو اي هنايا. اذا مادام كاينه افتر يعني الجمله اللي تابعها افتر خاصها تصرف في الباست بيرفكت. اذا مادام انا عارف انني في الباست بيرفكت تندير هاد، كنحط هاد هي الاولى، و كيبقى خاصني نعرف غير هذاك الفيرب اللي بين قوسين اللي هو هاب شنو كيولي في الباست بارتيسيبل. الفيرب هاب في الباست بارتيسيبل كيولي هاد نيت. اوكي يعني شنو غادي نقول after I had dinner، والفيرب هنا جاو خاصو يتصرف غير في السيمبل باست، ما خاصوش يتصرف حتى هو في الباست بيرفكت، والا راه غادي نخسروا النقطه ديالنا نهار الامتحان الوطني. يعني شنو هو الباست سيمبل ديال الفيرب جاو؟ خاصني نرجع لديك لا ليست ونشوف منها لما كنتش عارفه، كنت عارف راه مزيان. اوكي وكنبدا غادي شويه بشويه بكثره التمارين كنحفظهم كاملين. الفيرب جاو في السيمبل باست هو وينت، وفي الباست بارتيسيبل هو غون. حنا محتاجين سيمبل باست هنايا. اذا غندير I went to sleep. اوكي بعد ما تعشيت مشيت نعست. after I had dinner I went to sleep. اوكي لنفرض ان هاد after نهار الامتحان لقيناها الوسط يعني ما بين جملتين ماشي في الاول. اوكي راه تبقى نفس القاعده. شنو نقولوا في نفس الجمله I went to sleep after I had lunch. اوكي يعني مشيت نعست بعد ما تعشيت. اوكي يعني انا اللي كيهمني نشوف افتر سواء في الاول ديال الجمله او في الوسط ديال الجملتين. فراه هنايا افتر ملي غنشوف من بعد السابجكت بطبيعه الحال اي ولا يو ولا هي ولا شي ولا ايت ولا وليداي، هذاك الفيرب اللي بين قوسين اول حاجه خصني نحط هاد، وداك الفيرب بين قوسين نصرفو في الباست بارتيسيبل يعني الخانه الثالثه ديال الريفيربس. ولا كان ريجولر بحال فيزيت ولا اللي كنزيدو غير دي، ولا كانت عندو كنزيدو غير دي. اوكي بحال كنت صابت هنا عندنا فيزيت غنديرو اي هاد فيزيتد. اوكي المهم العكس ديال افتر كما كتعرفوا كاملين، افتر هي بعدا العكس ديالها هو بيفور هي قبل، بيفور هي قبل. مادام بيفور العكس ديال افتر اذا غيوقع هنايا العكس، غيوقع العكس. اوكي يعني الجمله اللي كتبع بيفور سواء كانت في الاول سواء كانت في الوسط غتصرف في السيمبل باست، يعني اوتوماتيكلي الجمله الاخرى غتصرف في الباست بيرفكت. اذا انا غنقول before I went to sleep. شو هنا I went الفيرب جاو في الباست، I had dinner عاش الجمله الاخرى الفيرب في الباست بيرفكت I had dinner. لنفرض ان before الوسط شنو يوقع ثاني I had dinner هو الباست بيرفكت تصرف before I went to sleep هو عجز السيمبل باست. اذا كندير في دماغي مزيان افتر كيتبع الباست بيرفكت سواء كانت في الاول سواء كانت في الوسط، والجمله الاخرى اوتوماتيكلي كتكون في السيمبل باست. اما بيفور هي كيتبعها هي السيمبل باست، والجمله الاخرى اوتوماتيكلي الفيرب ديالها كيتصرف في الباست بيرفكت. الا فهمتوا غير بهاد جوج كلمات المفاتيح صافي غادي يسهل علينا الامتحان الوطني بشكل كبير. اوكي اذا افتر وبيفور عرفنا كل وحده شنو كيتبعها. اوكي الجمله راه ما يمكنش يكون فيها افتر وبيفور في نفس الوقت، راه تكون غير وحده فيهم. اوكي اذا مادام عرفنا افتر وبيفور البقيه غنديروا مع العائله ديال افتر وبيفور. العائله ديال افتر ممكن ما نلقاش افتر وبيفور، ممكن نلقى as soon as يعني بمجرد. اوكي بحال نقول as soon as I had dinner I went to sleep. as soon as بحال after يعني بحال لقى as soon as بحال لقى after راه بجوج بهم كيتبعوا باست بيرفكت يعني اوتوماتيكلي الجمله الاخرى في سيمبل باست. اوكي اش كتعني as soon as؟ كتعني بمجرد ما تعشيت مشيت نعست. اوكي في الوقيته بمجرد ما تعشيت مشيت نعست. اوكي يعني بالدارجه غنترجموا كلشي بالدارجه، يعني after ولا as soon as بحال تيتبعوا باست بيرفكت، و الجمله الاخرى غيكون الفيرب ديالها في السيمبل باست. اما الا كان وين نفس المشكل ديال بيفور. اوكي وين بحالها بحال بيفور. اذا اش نقول when I went to sleep I had already had dinner. يقدروا يزيدوا بين قوسين هذيك already يعني ديجا. اوكي مني مشيت نعس كنت ديجا تعشيت. الا حطوا لي اوريدي راه ما يقلبونيش. اوكي وراه كنا شفنا اوريدي في البريزنت بيرفكت في الفيديو ديال التنسس. اوكي يعني رجعوا للفيديو ديال التنسس. يعني هنا when I went to sleep I had already had dinner.
اوكي يعني وين بحال بيفور بجوج ممكن يتبعهم الفيرب غادي نصرفوه في السيمبل باس، والجمله الاخرى اوتوماتيكلي في الباست بيرفكت. الا كانت اوريدي راه كتجي ما بين هاد والفيرب في الباست بارتيسيبل، يعني كنت هاد فيزيت غتكون هاد اوريدي فيزيتد، اوكي كنت هاد سبيك هاد اوريدي سبوكن، وهكذا ذلك. اوكي سواء كانت وين الوسط ولا كانت في الاول بحال. وكذلك بالنسبه للامر بالنسبه لباي ذا تايم، باي ذا تايم حتى هي بحال وين وبحال بيفور، وكتعني في الوقت اللي مشيت نعس فيه كنت ديجا مثلا تعشيت. اشنو باي ذا تايم اي وينت تو سليب اي هاد اوريدي هاد دينر. اوكي الوقيته اللي مشيت نعس فيها كنت ديجا تعشيت، يعني تا تعشيت تعرفت مع راسي عاش مشيت نعس. اللي كاين منين هاد الامتحان انا ما فهمتش هاد الجمل هادو ما فهمتهمش. اذا المفاتيح اللي كتعاوني نهار الامتحان الوطني هي بيفور ولا باي ذا تايم ولا وين كيتبع من السيمبل باس، والجمله الاخرى اوتوماتيكلي غيتصرف الفيرب ديالها باش قلنا في الباست بيرفكت. اما الا كانت افتر ولا از سون از ولا بيكوز، اوكي حتى بيكوز راه بحال افتر واز سون از، هنايا كنصرف الجمله اللي كتبعهم او الفيرب يعني اللي يتابع الجمله ديالهم في الباست بيرفكت اوتوماتيكلي، الجمله الاخرى في السيمبل باست سواء كانوا في الاول سواء كانوا الوسط، يعني افتر واز سون از وبيكوز كيتبعهم الفيرب مصرف في الباست بيرفكت. اللي تبع معايا هذه الكلمات اللي قلت في الدقائق العديده ما يحتاجش نهار الامتحان الوطني يفهم الجمله نهائيا، ولكن يكون عارف لي فورم ديال لي فيرب. وراح نخلي لكم الرابط ديال الاريجل فيربس مع هذا الفيديو هذا، غتنزلوا الديسكريبشن يعني الوصف ديال الفيديو غتلقاو كاتب على الفيديو، وبطبيعه الحال غتلقاو الرابط ديال الاريجل فيربس اللي باش تفرجوا في هذا الفيديو هذا راه بقاش نظمته بواحد الطريقه جد جيده وسهله في الحفظ. اوكي ودابا غادي ندوزو التمارين. اوكي اول تمرين غادي نحط لكم لا علاقه بالامتحان الوطني، فقط باش تدربوا على الفورم ديال بعض الاريجل فيربس والريجولار فيربس. اوكي غنعطيكم التمرين الاول وغنخليكم منكم ليه غادي تدربوا فقط على الباست بيرفكت، يعني هاد الجمل كاملين هادو غتصرفوهم في الباست بيرفكت. عطيتكم انا غير وان اكشن. اوكي هاد التمرين فقط للتدرب على الفورم ديال الباست بيرفكت باش ما تنساوش هذيك هاد. مثلا انا عطيتكم في المثال الاول هي to work، وعطيكم بين قوسين to start، يعني الفيرب اللي غتصرف هنا في الباست بيرفكت هو to start، الفيرب بدأ. شنو غادير انت؟ he had started to work، he had started to work. اوكي انطلق الى عمله او الى العمل. اوكي باقي الجمل غتخدموهم بوحدكم. اوكي في حاله كانت النيجاتيف راه كدير had not. اوكي الا كان الانتروغاتيف راه كتبدا بهاد على السابجيكت اي ولا يو ولا هي، وكتدير الفيرب في الباست بارتيسيبل. اوكي راه عطيكم هنا تجمل في النيجاتيف والانتروغاتيف باش ندوزو الحالات كاملين. اوكي يعني كنحاول انني هنا ما نطولش باش يكون الفيديو قصير وفي نفس الوقت تكون افاده لجميع التلاميذ. اوكي من بعد هذا التمرين ندوزو لتمرين اخر، يعني في هذه القضيه واش باست سيمبل ولا باست بيرفكت. هنايا غتخدموا لي هذا الفيرب هذا وغنعاونكم بطبيعه الحال في جمله او جملتين وغنخليكم مع البقيه. بالنسبه للجمله الاولى عندنا after Fred والفيرب اللي غنصرفوه هو to spend، ما تخلعناش هذيك تو راه بحال to spend بحال spend. اوكي خاصني نكون انا عارف غير spend كيفاش كيتصرف. his holiday in Italy. اوكي من بعد ما فريد قضى العطله ديالو في الطاليان he to want to learn Italian. اوكي يعني بغى يتعلم طاليانيه. اوكي انا مجرد ما شفت after اذا الفيرب to spend خصو يتصرف في الباست بيرفكت. اول حاجه غنحطها لنا الامتحان هي هاد. اوكي علاش نبدا نفكر في الفيرب spend، وحنا قلنا في الفيديو ديال الاريجل فيربس spend وبيلد ولاند. اوكي قاعد يقول عندهم دي في الاخر يعني هاد العائله بالضبط، وساند كتولي تي، هذيك دي كتولي تي. اذا غنقولوا هاد spent his holiday in Italy. اوكي هي اذا هاد الجمله هذه الفيرب ديالها يتصرف غير في سيمبل باست مادام صرفنا الاول اللي تابعها افتر في الباست بيرفكت. اذا هي وونت راه ريجولار فيرب، اذا شنو غنزيدو غير اد. he wanted to learn. اوكي اما نفس الجمله كنت صرفت افتر الوسط شنو غادي يكون؟ غتكون مثلا فريد ولا هي wanted to learn in Italy after he had spent his holiday in Italy. اوكي ندوز نعاونكم حتى في الجمله الثانيه Jill to found dad at work before she to leave for her trip. هنا عندنا جيل وعندنا
الكيوردز هي بيفور وجات الوسط. يعني بيفور شي هذاك ليف هو اللي خصو يتصرف في السيمبل باس. يعني الجمله الاولى غادي تتصرف في الباس بيرفكت، اوكي، لاننا قلنا بيفور كيتبعها السيمبل باس، يعني اوتوماتيكلي الجمله الاولى تصرف في الباس بيرفكت. يعني نمشي حدا الجيل ونحط هاد، اوكي، اول حاجه نهار الامتحان نحط هاد، اوكي. فاوند راه ريجولار فيرب، اذا غندير فاوند عنده غنزيد غير الدي، اوكي. جيل هاد فاوند ديد at work before. هنا ليف ماشي ليف في الباست سيمبل كتولي left لحقاش irregular verb. leave left اوكي. بقى عاقلين على هذا الفيرب تا هو اللي كتعني غادر، اوكي. يعني تجيل اتصلت بالاب ديالها في الخدمه قبل ما تغادر من اجل الرحله ديالها. وغنخليكم مع باقي الجمل باش تدربوا اكثر على الباست بيرفكت، لانه خاصو نخدموا فعلا منه. كتبداو تذكروا الايريجل فيربس، كتبداو تخدموهم باش يرسخوا في الدماغ، ومنها كتسهل عليكم مأموريه باش تبقاو عاقلين ان بيفور وين وباي ذا تايم كيتبعوا من السيمبل باست، يعني الاوتوماتيكلي الجمله الاخرى في الباست بيرفكت. وكتعرفوا ان افتر و as soon as و because كيتبعوا من الباست بيرفكت، يعني اوتوماتيكلي الجمله الاخرى في السيمبل باست، اوكي. الان باش نكونوا عمليين خاصنا ندوزو الامثله من الامتحانات الوطنيه. غنبدا لكم من الامتحان الوطني ديال 2009 مرورا الى عده امتحانات وطنيه حتى 2017 كاع، اوكي. غنعطيكم امتحانات وطنيه الان بالطريقه اللي حطوها في الوطنيات، اوكي. الطريقه ها كيفاش كتكون الطريقه، اوكي. شونا put the verbs in brackets in the correct tense. هذا هو اللي كيخسروا لك نهار الامتحان الوطني. ضع الافعال او الفعل اللي بين قوسين في الزمن المناسب. انا هزيت لكم غير ديال الباست بيرفكت. نخدم معكم الجمله الاولى فقط. نجيب صدقي get his degree in marketing before he started work at the mark. شونا كنلاحظوا اولا كاينه before، وكنلاحظوا انهما في الامتحان الوطني هما صرفوا لنا ديك ستارتد، اوكي. قلنا بلا ما تمحنوا راسكم معها، احنا صرفنا لكم هذه في السيمبل باست. كيبقى لكم نتوما غير الاكشن ديال الباست بيرفكت، اوكي. مادام بيفور كيتبع السيمبل باست، يعني الجمله الاخرى غتكون في الباست بيرفكت. اذا اول حاجه كنحطها من بعد نجيب صدقي هي هاد. علاش كنبدا نفكر في جيت؟ شنو هي في الباست بارتيسيبل؟ شنو هي جيت في الباست بارتيسيبل؟ جيت في الباست بارتيسيبل هي جوت ولا جوتن اللي درتيها صحيحه، اوكي. في الباست كتكون غير جوت، ولكن في الباست بارتيسيبل درتي جوت صحيحه، درتي جوتن صحيحه. يعني تحط هاد جوتن الا بغيتي تربح يعني النقطه ديالك في الامتحان الوطني، اوكي. وغنخليكم مع باقي الامتحانات الوطنيه، اوكي. وتوقفوا الفيديو وتخدموهم، اوكي. في حاله ما فهمتيش كنقول لك عاود رجع خدم الفيديو وتصنت مزيان، وكون اكيد انك ولو ما تفهمش هاد الجمل هادو ديال الوطنيات غادي تخدم بكل سهوله، اوكي. في حاله تعذر عليك هذا الامر راه كندير لايف، يعني كنزيد نشرح فيه اكثر ونعطي فيه تمارين اكثر. يعني مرحبا بكم كاملين في قناه عادل الحاسي. وايضا ممكن تقول في التعليق اي جمله لقيتي فيها صعوبه مرحبا، ولكن تصنت ليا مزيان، اوكي. بالنسبه لافتر و بيكوز و as soon as كيتبعوا الباست بيرفكت، يعني الجمله الاخرى اوتوماتيكلي يتبع السيمبل باست. و بيفور و باي ذا تايم و وين كيتبعوا من السيمبل باست، يعني اوتوماتيكلي الجمله الاخرى في الباست بيرفكت. يعني اوتوماتيكلي الا خديتي هاد العبارات اللي قلت لك في الراس في الدقيقه هذه ربحتي كل شيء، اوكي. ولكن كيعني هذا انك خاصك تدير مجهود مع الايريجل فيربس، انك تعرفهم شنو كيسواو شنو كيعنيو في السيمبل باست، ولا ماشي شنو كيعنيو الفورم ديالهم في السيمبل باست والفورم ديالهم في الباست بيرفكت. وهكذا ان شاء الله ستحصلون على النقطه الكامله فيما يخص هذا الدرس اللي دائما تقريبا يعني السؤال بعد ديال put the verb between brackets in the correct tense دائما كيكون واش غيكون فيه الباست بيرفكت ولا لا. يعني غالبا كيكون، ما نقولش دائما ولكن غالبا كيكون. المهم هذا السؤال راه دائما كيكون في الامتحانات الوطنيه، لا بالنسبه للادبيين او الاداب العصريه او العلوم الانسانيه او حتى جميع الشعب العلميه. ومن هذا المنبر سأتمنى ان اكون قد وفيت في الشرح وقد وصلت الفكره كما أردتها، وأتمنى لكم كل التوفيق. وأقول الآن see you later, take care, bye bye.